أهلا بكم من جديد في معالي المواطن. زي ما قلت لحضراتكم قبل الفاصل، هيكون معنا حوار خاص جدا ولقاء خاص جدا مع الدكتور أحمد عمارة، استشاري الصحة النفسية والطاقة الحيوية. برحب بيك يا دكتور، أهلا وسهلا بيك. يا اهلا بيك، ربنا منور. ينورك، ربنا يخليك يا رب. جالي رسائل كتيرة جدا واتصالات على صفحتنا وصفحة البرنامج وصفحتي الشخصية، بيقولوا لي الله أنت جايب الدكتور أحمد عمارة. الحمد لله. وجالي أسئلة كتير جدا ومبسوطين جدا. ليه؟ والله انا في نيتي، تقديرك ليه؟ انا الناس نيتي فرحانة ليه؟ انا نيتي ان انا اوصل للناس بعض المعلومات اللي تخليهم يبقوا سعداء مستمتعين. فقد يكون هم لمسوا حاجه زي كده فعايزين مزيد. المفروض ان بعد الحلقة دي اي حد فينا ممكن يتخلص من الطاقة السلبية اللي جواه ويحولها لطاقة ايجابية، وهنعرف ازاي كمان نتناغم مع الاشخاص اللي حوالينا، وازاي نحول اي غضب جوانا الى طاقة ايجابية وسعادة الى حد ما. لكن خلونا نبدأ من المنطقة اللي جالي فيها اسئلة كتيرة جدا ببساطة وباختصار. يعني ايه طاقة حيوية؟ حلو. كلمه طاقه بتطلق على اي شيء يحدث تاثير ولا يكون مرئي او ملموس. يعني زمان لما كان واحد ماشي بالحديده بتاعته فلقى الارض بتشدها وفي طاقه، في حاجه سحبت الحديده، فاكتشفوا بعد كده المغناطيس وسميت الطاقه المغناطيسيه لان في قوه مش مرئيه ولكنها تحدث تاثير احنا شايفينه. الكهرباء سموها الطاقه الكهربائيه، الميكانيكا، كل حاجه ليها تاثير بتعمل اسمها طاقه. ففكر الانسان بيولد فيه، ممكن اقول لانسان كلمه تخليه في قمة الحافزية وجواه طاقة رهيبة عشان يتحرك، وممكن أقوله كلمة تانية تفقده كل حماسه وتخليه عايش تحبطه، صح؟ تحبطه. فدي بقى الطاقة الحيوية. الطاقة الحيوية هو الشعور اللي بيكون متولد جواك، بيولد مناعة وبيخلي عندك دافع وعندك حالة كده حيوية قوية، هي دي اسمها الطاقة الحيوية. كل واحد عندنا عنده طاقة؟ كل إنسان فينا عنده طاقة وهو المسؤول عن تحويلها من إيجابي إلى سلبي. يعني ما ينفعش يتحجج باللي حواليه. هو المسؤول. هو المسؤول الأول. الأول. ودي من أعظم نعم ربنا علينا. مش اللي حواليه. مش اللي حوالينا. مش المجتمع. مش المجتمع. يعني حتى لو حد قال لي يا مجدي أنت فاشل، دي كلمة تحبط. صح. أنا ممكن أحولها لطاقة إيجابية؟ هي كلمة تحبط للي شافها إحباط. لأن إحنا من نعم ربنا علينا في قاعدة فيزيائية بتقول لكل فعل رد فعل مساوي له في القوة ومضاد في الاتجاه. صح. البني آدم مختلف بقى، ممكن أعمل فعل يطلع وفي 100 شخص يطلعوا 100 رد فعل مختلف بناء على هو فهمها ازاي وفسرها ازاي. فهو المتحكم. هو المتحكم. يعني احنا حتى كمان في التدريبات بنعمل كورسات كده للثبات الانفعالي، فبنعمل تمرين بسيط جدا. مثلا قدامي واحده من اللي حاضره في الكورس، اقوم باصص لها كده واقول لها لبسك شيك، تقول لي ميرسي شكرا، مبسوطه. اقول لهم بصوا بقى، انا اهو وهي اهو، ونفس الكلمه لبسك شيك، بس لو ماشيين في الشارع وانا ماشي وراها ولا لها لبسك شيك تقول لي تلمع ايه الادب. الله، ما انت انا نفس الشخص وهي نفس الشخص ونفس الكلمه، بس طلعت رد فعل مختلف. لو النهارده مثلا في بيت في حريقه والناس كلها عماله تلحق وبسرعه واطفال بيعيطوا وانا بقول لها لبسك شيك، نعم، ده وقته، رد الفعل هيختلف ثالث. وهكذا بقى. نفس الشخص ونفس الرد الفعل او المثير بيطلع رد فعل مختلف بناء على تفكير الانسان وحالته الصحيه وحالته النفسيه. وبالتالي من اعظم نعم ربنا علينا ان لا يمكن اي شيء يؤثر فيا الا لما انا اللي حط له التفسير. لما انا احط له التفسير. ايوه. طيب قبل ما ندخل في النقطه دي ونكمل، ايه العلاقه بين الطاقه الحيويه والتنميه البشريه؟ خليني اقول علم النفس منقسم لفروع كتير، من ضمنهم فرع اسمه علم النفس المعرفي اللي بينبثق منه التنميه الذاتيه او البشريه. الطاقه الحيويه هي وسيله او اداه لتسهيل الوصول لحاله السعاده والروقان. يعني هي زي بالظبط، انا النهارده مثلا عايز اخد شاور بستخدم ميه، عايز اكل بستخدم اكل، عاوز اخلي نفسي حاسس مشاعر وفريش بستخدم الطاقه والمعلومات اللي بتخلي طاقتي فيها حافزيه. فهي اداه من الادوات الرائعه وفيها ابحاث رهيبه جدا. وعايز اقول معلومه مهمه قوي، ان الى الان عشان بس يبقى الكلام دقيق، الى الان لم يتم اثباتها معمليا وقياس ليها، ولكن بيقاس تاثيرها. يعني في كاميرا الطاقه بيقاس تاثيرها مش هي نفسها، فمجازا بيتقال انها بتتقاس. يمكن احنا لما نكون بنتكلم بسرعه بنقول بقيس الطاقه، لكن لو احنا النهارده مثلا جبنا
اختراع زي عالم اسمه سيمون كيرليان عمل كاميرا عشان يقدر يصور الهالة بتاعت الإنسان. اللي هي الطاقة اللي حوالين الإنسان. أيوة، بس هو مش بيصور الطاقة، هو بيعمل إيه؟ هو عمل تريك بسيط قوي. وصل تيار كهربائي بالبني آدم، فالتيار الكهربائي سرى في جسمه وسرى في الهالة بتاعته، فراح مصوره. فصور الكهرباء اللي ماشيه وذبذباتها، يعني زي ما يكون حط صبغه كده، صبغه اشعه فقدر بالصبغه. يشوف يشوف الهاله حجمها عامل ازاي من التيار الكهربي اللي ماشي فيها. طلعت حواليه، بتبقى حواليه ومتصوره بالوان معينه، ويمكن كمان بيقدر يشوف اذا كانت خفيفه ولا كبيره ولا فيها اماكن فيها فراغات. يعني لو كان فيها اماكن فيها فراغات معناه كده المناعه عند الانسان ضعيفه جدا وعرضه لاي شيء سلبي. وعمل ابحاث على الصلاه وعلى المديتيشن وعلى التامل يعني كل المديتيشن اللي هو التامل. ايوه. والصلاه طاقه ايجابيه. الصلاه هي اداه اتصال ما بين النفس واكبر مصدر في الكون وهو الله لشحن اكبر كميه طاقه ايجابيه. ايه الفرق بين الروح والنفس والطاقه؟ خلينا اقول الاول جسد ونفس وروح. حضرتك خريج جامعه اداب علم نفس. اداب علم نفس بس في السعوديه. في السعوديه. ودرست علوم شرعيه. كنت في الازهر وبعد كده طلعت من الثانوي رحت الازهر بتاع السعوديه جامعه الامام. تمام. يعني كنت ازهر هنا وازهر عشان كده بتتصدى لتصحيح بعض المفاهيم الدينيه او علاقتها بصحه المجتمع. عشان كده للاسف في كميه معلومات مغلوطه بتقدم باسم الدين وهي لا تمت للدين بصله. لا تمت للدين بصله نهائي. طب ما قبل ما ندخل قول لنا زي ايه؟ طيب هقول قاعدة. يعني انا قريت على صفحتك والكلام ده وكده، ليه الانسان معتقد انه عايش في شقاء وتعب في الدنيا؟ ايوه. طب ما دي آية قرآنية. ما هي دي المشكلة بقى. خلينا الأول نحط قاعدة. خلقنا الإنسان. خلقنا الإنسان في كبد. في كبد. هنحط بس القاعدة الأول عشان نطلع منها بفهم بسيط كده وسهل. الدين هو النص. فهم البشر للنص مش دين. تمام. حلو كده؟ تمام. فإحنا وقعنا في أفهام بشر. وصدر لينا هذا الفهم على إنه دين. يعني مثلا أنا في مرة في السيارة كنت فاتح راديو في دولة ما، فالمتحدث بيقول كده في إذاعة يعني دينية: لقد خلقنا الإنسان في كبد والكبد أشد أنواع المعاناة، اللي هي المكابدة. فمن كان يظن أنه سيعيش في الدنيا في يسر وسهولة فهو واهم. إيه ده؟ دي مصيبة. مصيبة. ليه مش قال لك الدنيا دار شقاء والآخرة دار نعيم؟ ما هو ده كلام بشر مش كلام دين خالص، ده كلام بشر. الكلام ده غير صحيح. دي آراء، ده لا هو قرآن ولا حديث. فالنقطة الخطيرة إيه؟ إن كلمة كبد لو فتحنا التفاسير، ويمكن أنا بطلب من الناس إن هو لا يعتمد على شخص أو اتنين أو تلاتة. يمكن أقول مفاجأة صادمة شوية. اتفضل. كلمة تفسير للقرآن دي أكبر بدعة دخلت الدين. كلمة تفسير هو رأي فلان، رأي الشخص اللي كتبه، يعني رأي ابن كثير. الله عليك، ما ينفعش أعتبر هو ده مراد الله ولا تبقى مصيبة. كده قال لنا ابن كثير أو قال لنا القرطبي أو ده فهمه للآية. أيوة. حتى الشيخ الشعراوي الله يرحمه لما جم يكتبوا الآراء بتاعته كانوا عايزين يكتبوا تفسير القرآن للشعراوي، قال لهم لا، اكتبوا خواطر الشعراوي، دي خواطري أنا. ممكن تطلع غلط بعد كده، أنا عملت اللي عليا واجتهدت. فاللي حاصل بقى ان احنا بندخل على الكتب السابقة وبنعتبرها هو ده مراد الله، ده اللي بيودي الناس في مشكلة. فلو جبنا مثلا كلمة كبد، انا اذكر مرة يوميها كان من حوالي 5 سنين كده، جمعت يعني مجموعة كبيرة من آراء العلماء في الآية، فوجئت ان تلتين من فسر هذه الآية، تلتين قالوا ان كبد معناها مستقيما واقفا في شكل جميل. الله. حلو كده؟ حتى يعني لو مش مكابدة وشقاء، مش مكابدة خالص. حتى الشمس في كبد السماء اللي هو المنتصف اللي هو احسن تقويم. معايا لما اقول لك انت النهارده في الكبد او اصبت كبد الحقيقة معايا. ففي القرآن في آيتين مساويين لبعض، ولو جينا نشوف الكلمتين هتلاقي الكلمتين بيدوا نفس المدلول. لقد خلقنا الإنسان في كبد تساوي آية تانية لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، والاثنين آيتين. لو كان المقصود بيها المكابدة كانت هتبقى الآية لقد خلقنا الإنسان ليعيش في كبد. هو بيتكلم على الخلق هنا. الخلق مش المعيشة خالص. لو أنا قلت النهاردة لو أنا صنعت التمثال معايا ليعيش في كذا، ولا يعني حتى عارف لو احنا فسرنا ان كبد هنا معناها تعب يبقى معناها حرام اصلا.
عارف لما قلت لقد طبخت الطبخه في تعب، يعني مين اللي تعب؟ اللي بيطبخ. اللي بيطبخ. يعني لو انا الله. الله عليه، لو فسرنا كبد معناه تعب، يبقى ربنا بيقول لقد خلقت الانسان في تعب، يبقى هو اللي تعب، مش الانسان اللي يعيش في تعب. لو انا بقول لقد طبخت الطبخه في تعب، مش هي اللي هتتعب، انا اللي تعبت. صح. فحتى لو حطينا معنى تعب ما ينفعش. يعني تلتين المفسرين فسروها وعلى ان هو رأسهم في ابن استقامة. مسعود، على رأسهم كبار من قال آراءه في الدين. كبد معناها مستقيما واقفا في شكل جميل. إذن حتى ثانية واحدة بس هقول لك مفاجأة. تكملة الآية بيؤكد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. بيتكلم عن شكل الجسم اهو وفي أحسن تقويم. ايه علاقة ده بالتعب؟ يعني هو هيشوف نفسه. ايوه، انت بالبلدي مخلوق في كده. احسن تقويم، اوعى تتغر بقى، اوعى تفكر نفسك ان انت خلاص يعني. هل نحن خلقنا لكي نستمتع بالحياة برضو؟ والله احنا مش خلقنا نكابد ونسقى ونتعب لا في الدنيا عشان ندخل الجنة في النار. حلو جدا، هديك مثال بسيط. هو احنا ينفع نفهم الجنة في الآخرة، سوري. ينفع نفهم الآيات القرآنية بعكس آيات تانية؟ لا. يعني النهارده عندي آية خلاص كده، ينفع أفهمها بعكس آية تانية؟ طيب ربنا بيقول، يعني الناس بتقول احنا ان الحياة مشقة وتعب ومعاناة وفي الآخر هي الراحة. خلاص، وتلاقي نفس الأشخاص دول تقول لك ايه ده، الدنيا هي بتاع الجنة بتاعت الكفار بقى وهيعيشوا في النعيم. يعني انت مخك فين؟ سوري. المفهوم الكفار هم اللي بتاعنا هيعيشوا في النعيم وهم هيعيشوا في الروقان، واللي ربنا بيحبه ده هيطلع عينه وهيبتليه بمصايب ومشاكل. يعني مفهوم معكوس ليس له اي اساس من الصحة. طب ما بيقولوا ان الفقير هيدخل الجنة قبل الغني ب 40 سنة. انا عشان كده هبين لك هي جايه ازاي. اول حاجة ربنا بيقول في القرآن يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. دي آية محكمة ما ينفعش تجيبها يمين او شمال. تمام. آية تانية والله يريد أن يخفف عنكم، والتخفيف من اليسر. حلو كده. كل كلمة الدنيا في القرآن هتلاقي ربنا بيقول مثلا اهبطوا منها جميعا لكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. وفي آية تانية متاع الغرور. هو في جحيم بيغر؟ لا. متاع الغرور فيها متع. لو انت ماشي صح ممكن انسان يمشي صح فيجي له متع فيتغر فينسى ربنا، فهي من كتر متعتها ممكن تغرك. يبقى فين الجحيم؟ حتى في حديث نبوي، عارف الاغنيه بتاعت عبد الوهاب الدنيا حلوه؟ ده حديث. الدنيا حلوه خضره، ده حديث نبوي. ده حديث ثابت صحيح؟ حديث صحيح. الدنيا حلوه خضره. فالرسول قال الدنيا حلوه وربنا بيكلمنا ان الحياه متاع، بس اللي يفهمها صح. عشان كده الناس اللي فاهمين عمق الدين وأساسه النفسي، أن الدين 90% منه علم نفس، بيقولوا المؤمن الفطن هو الذي يكون سعيدا في الدنيا سعيدا في الآخرة. زمان الصحابة لما كانوا فاهمين الدين صح كانوا بيقولوا لو يعلم الملوك وأولاد الملوك ما نحن عليه من سعادة لقاتلونا عليها بالسيوف. تقول لي جحيم ومشقة؟ طب ازاي افهمها صح عشان اعيش سعيد وفي الاخر اكون سعيد؟ هي دي بقى الإنسان في يمكن الآية اللي بتقول على اللي بيمشي غلط متاع قليل ثم مأواهم جهنم. كلمة جهنم على فكرة وكلمة النار في القرآن معظمها بتتكلم على الدنيا قبل الآخرة، ما لم تكن الآية واضحة وصريحة بتتكلم على الآخرة. يعني لما ربنا يقول إن الأبرار لفي نعيم بيتكلم عن دلوقتي. دلوقتي في الحياة، في الحياة دلوقتي. حتى بيقول لك تعرف في وجوههم نظرة النعيم. طب هو في الآخرة كله زي بعضه. لكن انت هنا هيبانوا، هتلاقي باين عليه. حتى بنقول لك يا عم مالك عليك النعمه ظهرت عليك كده ازاي؟ معايا؟ لما ربنا يقول ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض ولكن خد المفاجاه الخطيره بقى، ولكن كذبوا. صدقوا بقى ان المؤمن دايما مصاب وعنده مشاكل ولخبطه، فاخذناهم بما كانوا يكسبون. المشكله فين بقى؟ ان في نص حديث نبوي بيقول إن الله إذا أحب عبدا ابتلاه. فهم فسروا ابتلاه إيه؟ بالمشاكل. ما هي دي مشكلة المفسر، مشكلة اللي بيقرأ. يعني أنا عندي ما دايما يقول لك معلش ده ابتلاء وهيعدي. هي دي بقى ابنك يعيا، حد مش عارف إيه، مصيبة، إفلاس، حادثة. المشكلة إن لا، يعني شوف الآية بتقول، الحديث بيقول إيه؟ إن الله إذا أحب عبدا ابتلاه.
لازم نقف عند كلمة ابتلاه عشان نفهمها ونفهم مقصود ايه، مش هاخد اختبروا. بالمعنى اللي في دماغي. اختبروا. ايوه، الابتلاء في القرآن معناه الاختبار. اه. وفي القرآن يبلوهم بالخير والشر فتنة، وبلوناهم بالحسنات والسيئات. فممكن إنسان يبتلى بالفلوس، يبتلى بالصحة، ده ابتلاء. إنك أنت تبقى مشهور وناجح ده ابتلاء، وإنك تبقى فقير ده ابتلاء. إنك يبقى عندك صحة وعندك قوة وعندك حيوية وتعيش مهما عشت ما يجيش أمراض، ده ابتلاء. فليه أفسر بقى اللي بيحبهم بابتلاء السلبي؟ مش ممكن يكون الإيجابي؟ طيب هنشوف حديث ثاني. ما احنا يمكن يبتليه بالمشاكل عشان يختبر ايمانه زي ما بيقولوا. ما هنا حته مهمه قوي، هقف عندها بس هرجع لها بعد شويه. تمام. عشان بس نكمل الحته دي. احنا في عندنا لما كنا بناخد الفقه زمان واحنا في الازهر، في حاجه اسمها الجمع بين الادله. ما ينفعش اقوم واخد حديث في النص كده واطلع منه قاعده. انا اجيب الايات واجيب الاحاديث عشان افهمها فهم يتماشى مع الجميع. خلاص، يلا هنحط الحديث ده كده: ان الله اذا احب عبدا ابتلاه. وهنجيب حديث ثاني: لا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. يلا شوف الابتلاء بقى. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش به، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. جمعهم الاثنين كده هتلاقي إن الله إذا أحب عبدا ابتلاه بأنه لئن سأله سيعطيه. يبتلاه بالخير مش بالشر. حتى هتلاقي آية في القرآن بتقول إيه: فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهنن. كلا بل، وقال الأسباب بقى: لا تكرمون اليتيم ولا تحضون طعام المسكين. ففي قاعدة في القرآن بتقول ما أصابكم من مصيبة، والمصيبة كل شيء يصيبك إن شاء الله، لو دبوس، لو جرح صغير، حاجة اسمها أصابتك، من أول جرح لغاية موت أو حادثة. ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. اوعى نكذب ونقول ربنا اللي بيبتليني عشان يختبرني. حتى في آية تانية بتقول: ذلك بأن الله لم يكن. لم يكن يعني نفى كله وهيجيب الاستثناء. لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. يبقى أنت عملت شيء غلط جاب لك المشكلة دي. فاوعى تفتكر نفسك صح. لو أنت دورت واكتشفت الغلط هتبدأ تعيش في سعادة. عشان كده الدعاء اللي بيخرج من كل المصايب هو إيه؟ الاعتراف إنك غلطان. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. خلاص أقريت أنت السبب، هتطلع. اوعى تقول من ربنا. طيب ليه على صفحتك برضو لما دخلت وقريت وشفت بيتهموك دايما انك انت بتهاجم صحيح البخاري؟ طيب خليني اقول جملة بسيطة جدا كده. احنا عندنا مشكلة ان احنا بنؤله اشخاص لم نرهم ولم نتبين. احنا مطالبين بالتبين. حلو. المشكلة اللي حاصلة ان الله سبحانه وتعالى ارسل الرسول عليه الصلاة والسلام بالكتاب. خلاص. وبعدين الرسول بدأ يشرح الكتاب، ففي ناس كانوا بيكتبوا وراء الرسول. الرسول توفي ولم يترك لنا كتاب تاني اسمه الحديث. تمام. ولكن كان مروي. ايوه، كان بعد 200 سنة تقريبا بدأ التدوين. والكتب اللي جايه دلوقتي مرت بسلسله مطابع والامه حصل فيها خسائر وانهزامات والى اخره، فتم دس مصايب على لسان كبار الناس. مصايب بمعنى الكلمه. يعني هديك مثال بسيط جدا معايا، مع الاحترام للجميع طبعا. ينفع الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن: الشيطان يعدكم الفقر؟ خلاص كده يبقى الفقر من مين؟ من الشيطان. وربنا بيقول ان اللي بيمن عليه ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. خلاص كده يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات. يبقى اللي ماشي صح هو اللي إيه؟ بيجي له رزق وبيجي له وفرة. تمام. وفي حتى الأذكار والأدعية اللي كان الرسول بيدعيها يوميا: اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. فحط الفقر مع الكفر. حلو كده. وسيدنا علي أو عمر مش فاكر قال: لو كان الفقر رجلا سيدنا علي لقتلته. خلاص سيدنا علي لو كان الفقر رجلا لقتلته. يقوم حد بقى عايز الناس تعيش في فقر،
يقوم مؤلف مقوله وينسبها للرسول ويقول لك الفقراء هيخشوا الجنه الاول قبل الاغنياء ب40 سنه. تقوم انت بقى لا تتبين، والله انا عايش فقير بقى، يا سلام. قال يعني وما اشتغلش ولا اعمل ولا اسعى ولا شد حيلي بقى اطور نفسي ولا ابقى عارف ان ده من الشيطان اللي مخليني بعيدين الفقر وهيخليني اعيش في الفقر، والرسول كان بيستغفر منه. ومعلش يعني، هو انا معقوله حد يوهمني وهم خطأ ان سيدنا عثمان اللي كان ملياردير وجهز جيش كامل، سيدنا سليمان هيفضل قاعد مستني 40 سنه لما الفقير ده اللي ما كانش بيدفع كلام ربنا يخش الاول؟ ايه المنطق ده؟ انت يعني هيدخل قبل سيدنا عثمان؟ هو كان رجل اعمال. الله عليك. وكان من كبار عشان كده حضرتك قلت ان الصحابه كانوا بيشتغلوا في البيزنس، في الاستثمار. الصحابه كانوا رائعين ومنطلقين. كانوا يمكن الغلط اللي حصل دلوقتي للاسف الشديد ان احنا مطالبين كل انسان بيعمل شغل وبيعمل دراسه، طب، كيمياء، فيزياء، احياء، ماركتينج، تسويق، كل الكلام ده لما بيبدا يطلع على كتاب ربنا بيطلع معلومات كنوز من مجاله. المشكله ان احنا حصرنا. يعني شوف كده معظم الناس اللي بيطلعوا روائع من الدين هتلاقيه طبيب وبيقرا في القران بيطلع حاجات واو. هتلاقيه انسان عالم فلك وبيقرا في القران يطلع حاجات واو. عالم نفس، اسرار عالم كيمياء، القرآن. كل ده بيطلع لكل انسان بحسب تخصصه بيطلع كنوز. لما احنا حصرنا التدبر والتفكر على فئه معينه وتم، هقول معلش كلمه صادمه شويه انا اسف، وتم وضع كلام ليس له اساس من الصحه، شروط معظمها كذب وغلط ليس لها اساس عشان تحجم الناس. انت عارف مره احد العلماء محترمين رائعين جدا وانا اقدره الله يرحمه يعني من غير ما اقول اسماء، كنت مره عنده في البيت من 6-7 سنين. عالم اسلامي عالم يعني؟ دين، عالم كبير يعني. فالمكتبه بتاعته ضخمه جدا بسم الله ما شاء الله. وانا من صغري كده كل ما يعني اقرا ايه والاقي ليها علاقه بالنفس كنت بتكلم واتحمس. فقام قايل لي بص احمد تعالى انا عايز احذرك. فقلت له ايه؟ قام قايل لي شايف كل المكتبه دي؟ قلت له اه. قال لي انت عارف انا عندي كام سنه؟ قلت له ما اعرفش. قال لي انا عندي مش عارف حاجه و60 تقريبا. قال لي انا قريت معظم اللي في المكتبه دي وافنيت عمري في الدراسه الدينيه، بس لغايه النهارده ما اعرفش اتدبر. نعم. يعني انا حتى سرحت كده، معقوله يا رب الامر اللي انت بتقول لنا فيه في التدبر لازم اقعد اقرا كل الكتب دي معايا؟ يعني انا والله انا مره اصلا كنت يعني بعمل مناقشات وانا في المدرسه زمان. كان مره عندنا في اختبار من احد اختبارات يا في ابتدائي يا في ثانوي مش فاكر، يا في اعدادي، عن مثلا السجود، اسمها سجود السهو. سجدة السهو. فكان جاي في الاختبار كده، امتى تعمل سجدة السهو قبل ما تسلم وامتى تعملها بعد ما تسلم، واكتب قال رأي الحنفية ورأي الشافعية ورأي كذا. فانا مسكت السؤال كده وبغلاسه قمت قايل الاستاذ في الامتحان، قلت له يا استاذ لو سمحت هو ربنا يوم القيامه هيسالني السؤال ده؟ قال لي بطل وحل عشان تنجح. بطل كلام فاضي. هو انا يوم القيامه ربنا هيقول لي تعالى هنا قول لي مين؟ هي اصلا سنه اصلا يعني، عملتها ما عملتهاش مش مشكله. فهتقعد لا امتى تعملها قبل وامتى تعملها بعد، وعملوا تفصيلات كتير توهت الناس عن معاني العميقه الرهيبه اللي بتجعل الحياه جنه، لدرجه الناس بقت بتوسوس. انا مره بمناسبه بقى معاذ الاحاديث دي، مره جالي واحد عنده وسواس كان بيلعب بادي بيلدينج في الجيم، وبعدين حضر خطبه في احد الجوامع، فالشيخ بيتكلم قام قايل لحوم البقر داء والبانها دواء، حديث صحيح. ده في البخاري على فكره. ده موجود في البخاري؟ والله. لحوم البقر داء، ده عن الرسول عليه الصلاه والسلام، المفروض في البخاري. انا بقول لك هو مستحيل معايا ماشي، ولكن هو صحيح في البخاري. تمام. لحوم البقر داء والبانها دواء. الواد وسوس. ايه وانا بياكل لحمه وهو بياكل طبعا بادي بيلدينج مصيبه، وبدا يتجنن وبتاع، وراح له قال له هو رسولك كده اشرب لبن. تروح تتناقش مع ناس يقول لك ربما كان يقصد الاكثار من اللحمه. يا عم طب ما الاكثار من اللبن برضه يودي في داهيه. هو الكلام واضح، لحوم البقر داء والبانها دواء. ربما كان يقصد نوعا من طب ما هيبين هو في ايه. يعني انت مش عايز تقول انه غلط يعني، ولا خلاص حد اجتهد قد يكون اخطا. احنا لا،
احنا لا يمكن نتدخل في نية حد، بس الكلام ده مش متوافق لا علميا ولا منطقيا. يعني جمع الاحاديث دي بعد 200 سنه تقريبا لازم نتبين، ولازم يمكن كان مره اربطها مع بعض، ولازم علمائنا يبداوا. اقول لك كلمه معلش مزعلاني، اتفضل. انا بتاع علم نفس بقى. قول. ينفع لما واحد اسمه البخاري يبدا يجمع الاحاديث وهو عنده 16 سنه؟ 16 سنه. ويجي تلميذه مسلم يبدا يجمع الاحاديث وهو عنده 14 سنه. تمام. واقول لك مفاجاه، ده تلميذ البخاري، ما حدش واخد باله من حته. البخاري عمل صحيح. مسلم المعايير بتاعت البخاري ما كانتش متوافقه معاه، راح عامل صحيح تاني. هو تلميذه كان يمشي معاه. مسلم. راح عامل صحيح وحط معايير تانية. المعايير اللي حطها مسلم لم يعتد باكتر من 2000 حديث للبخاري. كان متسدد، كان حط معايير شديده شويه. حلو كده. هو اجتهد. يحترم. حلو كده. ينفع بقى يجي علماء عظام كبار بعد هذا العمر والثقافه العلميه والتراكم العلمي، وانت وصلت من العمر سن رائع وخايف تقول حاجه غلط وحاجه صح؟ ايه ده؟ مع ان دول بشر زينا، مع انهم بشر زينا، وكان عنده 14 سنه و16 سنه. هي دي المشكله، وبشر زينا. فيعني في كلام، والله العظيم في ناس بتلحد من الكلام ده. انا اقسم بالله بقابل حالات بتلحد من هذه النصوص. بتلحد؟ والله العظيم بتلحد، والله العظيم بتلحد. بيعتبروه ده الدين. بيعتبر ان ده الدين. يعني مثلا انا مره كنت بتكلم مع واحد يقول لي، يعني في حديث يقول لك ايه، طبعا مستحيل يكون حديث، ان اليهود كانوا بيقولوا ان سيدنا موسى ابرص، مش عارف جلده في حاجه، وكانوا بيستحموا عرايا مع بعض في حمام واحد. يعني فسيدنا موسى كان بيحب يستحمى لوحده في مكان. حلو كده. فبعدين وهو بيستحمى، ركز معايا، قام جاي حجر، قام ماشي متسحب الحجر، وقام واخد هدوم سيدنا موسى وطلع يجري. تمام. قام سيدنا موسى طلع يجري وراه عريان. انت متخيل بيعمل ايه في الانبياء؟ ده قمه الاهانه بالانبياء والاستهزاء معايا. فاليهود شافوا سيدنا موسى بيجري عريان، فقالوا ايه ده طلع جسمه حلو اهو ما شاء الله عليه، ما عندوش برص. كمل بقى. وقام سيدنا موسى ماسك الحجر يا قليل الادب وقعد يضربه. ده فين ده؟ في البخاري. طيب. وتقول لي لما حد يقرا الكلام ده كله وتقول له ده دين؟ طيب دين ايه؟ طيب خلينا نروح لفاصل سريع ونكمل مع الدكتور احمد عماره، وهنتكلم عن الصحه النفسيه والطاقه، وازاي اخلي طاقتي ايجابيه من سلبيه، وازاي اعيش كويس، طالما اساسا المساله مش شقاء، الدنيا مش شقاء ومش عناء والكلام ده. ممكن نعيش سعداء في الدنيا ونعيش سعداء في اللي مش عايش سعيد ماشي غلط. اللي مش عايش سعيد ماشي غلط مهما ظن واتوهم انه ماشي صح. طب انا انت هتعالجني على الهوا. بحط قاعده. لا انا مش طيب هنشوف هتخليني سعيد ازاي، بس بعد الفاصل. اهلا بكم من جديد في معالي المواطن، وبنواصل لقائنا الخاص مع الدكتور احمد عماره، استشاري الصحه النفسيه والطاقه الحيويه. قبل الفاصل كنا بنتكلم عن مش السنه، ما ادخل على السنه، ما نسب الى الرسول عليه الصلاه والسلام في البخاري وفي غيره. طيب السؤال، ما انا كده لو شكيت في الاحاديث دي وفي البخاري ممكن اهدم السنه. والله هي وجهه نظر رائعه، بس عايز اقول بس جزئيه مهمه قوي. احنا عندنا في علم النفس الانسان اللي بياخد الموضوع يا كله يا بلاش بنسميه بيرفكشنست، او اللي شخصيته كماليه. يعني ايه؟ ان انا لو قلت واحد بس غلط يبقى كله غلط. ما ينفعش. مين قال كده؟ يعني هو الامام البخاري نفسه اجتهد وعمل ايه؟ جمع بيقال 70,000 حديث. حلو كده؟ حلو كده. شال منهم يعني تقريبا كلهم ما عدا 4700 بالمكرر. يعني 70,000 حديث ما حدش يعرف هم فين، ولا حد يعرف مصيرهم ايه، وابقى 4700. فهو اجتهد وشوف نسف كام حديث او اعتبره غلط. اللي موجودين دول لو فيهم 50 ولا 70 غلط دي مصيبه. وبعدين فيهم حاجات والله العظيم لا يمكن بني ادم عاقل يمكن حتى كمان. هقول لك على حاجه. واحد مره
كنا في نقاش كده ان الواحد ساعات بيعمل من بعض شغلنا كمان، الناس اللي بداوا يفكروا فيما ان مفيش اله بقى وان الدين ده كذبه والكلام ده، بنقعد معاه في الجلسات نتناقش معاه نقاشات الملحدين. عشان نعرف ايه الاسباب اللي خلته يوصل لكده. ففي نص مثلا مجموعه من الناس رايحين لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بيقولوا له، مجموعه عرب. ده حديث في البخاري؟ بس انا حتى كمان انا ما كنتش عايز اقول عشان الناس تسمع النص الاول قبل ما احط لهم الايه النضاره بتاعت البخاري دي. اتفضل. مجموعه من الصحابه، مجموعه من الاعراب رايحين ومعاهم طفل صغير، صغير يعني سنه صغير، ورايحين للرسول بيسالوه يا رسول الله متى الساعه؟ متى الساعه؟ اللي هي القيامه. القيامه. قام قايل لهم ايه؟ ستقوم الساعه قبل ان يبلغ هذا، واشار الى الطفل. والله. فيقول لي يا عم الرسول كذاب، يا عم اهو بص، ما هو شاور على الطفل، هو قال ان الساعه هتقوم كده. وتيجي تبص بلغ وعاش ومات، ومات ابوه ومات اللي خلفوه ومات جده ومات كله واولاده. فستقوم الساعه قبل ان يبلغ هذا، وشاور على الطفل. تيجي بقى تبص لبعض العلماء اللي بيقول لك ربما كان يقصد ستقوم ساعته، ربما كان يقصد ان من يموت تقوم قيامته. يا عم بيقول لك بالنص ستقوم الساعه قبل ان يبلغ هذا. الله. طب ليه ما نقولش انه حديث خطأ؟ تقول غلط وشيله، غلط. الاسلام مش هيتهد يعني. هي كده يعني، حتى انه منسوب زيفا الى الرسول عليه الصلاه والسلام. وحاجات كتير، بس انا ما بحبش دايما امسك في السلبيات، بس حاجات كتير جدا. انت عارف المشكله ايه؟ ان احنا والله لو بنعمل بامر ربنا ونتبين، معظم اللي بيطلع ينفعل ويطلع يهاجم والله ما قرا الكتاب. والله العظيم لو انت قريته هتتخض، اقسم بالله هتتخض. قصدك على البخاري؟ على البخاري ومسلم في حاجات تخض، لا يمكن تتاكد انها من الدين، مستحيل. بس انت بتقراش، انت بتردد كلام. يعني مره واحد جه يتناقش معايا، انا زعلان منك جدا، يعني احنا لو قلنا ان هو غلط هنصلي ازاي؟ هنعرف عدد ركعات الصلاه ازاي هنصلي؟ قمت قايل له هو احنا عرفنا عدد ركعات الصلاه من البخاري؟ قال لي طبعا. قلت له اتحداك تطلع لي في البخاري ومسلم عدد ركعات صلاه المغرب او الظهر. اتحداك، يلا بقول للناس اهو، والله ولا في البخاري ولا مسلم نص بيقول لك الظهر كام ركعه ولا المغرب كام ركعه. بس هم بيحبوا يتكلموا كده. وهنعرف يعني مثلا من ضمن الكلام برضو يقول لك الناس اللي جمعوا الاحاديث هم اللي جمعوا القران. طب اقول لك على سر خطير جدا ما حدش يعرفه، لان انا كنت بقرا وبتبين وبنشوف مصايب. كل ائمه الحديث، وانا بقولها بالفم مليان، بيشككوا في اللي جمع القران. لا ما هدي لك مثال بوضوح. القرآن جاي متواتر برواية حفص عن عاصم وورش عن نافع، خلاص كده. حفص عن عاصم الرواية اللي احنا بنتبعها في معظم دول العالم الإسلامي، شوف البخاري قايل عنه ايه؟ كان كذاب وبيقول حاجات غلط وكان بينسى شوف كل علماء الأحاديث قايلين عنه ايه؟ اللي جايب القرآن. فاوعى حد يوهمك ان اللي جاب القرآن هو اللي جاب الأحاديث، هم بيخبطوا في بعض أصلا. ولكن ما حدش بيقرا، ما حدش بيعرف. يعني هو حاولوا يطعنوا في الله عليك لدرجه ان مع ان القران محفوظ. ايوه. لا طب ايه رايك بقى؟ حلو القران محفوظ. مره كنت قاعد مع واحد قال لي على فكره انا بدات اشك في القران. قلت له ليه؟ في نص في البخاري بيقول ان سيدنا محمد لما مات كانت سوره الممتحنه مش عارف 120 ايه باين، ودلوقتي بقت 70، وانا مش عارف الباقي راح فين. ده نص صحيح في البخاري. فبيشكك الناس صراحة ان القرآن قبل كده ده. وكمان ايه؟ يقول لك ان سيدنا عمر قام وقال عندما توفي رسول الله كنا نقرأ ان احنا بنرجم الزانية والزاني او الشيخ والشيخة، بس راحت. فانت كده بتقول لي حد مثلا برضو حديث ثاني يقول لك، وصحيح برضو، يقول لك السيدة عائشة كان في عندي صحيفة من القرآن فلما مات سيدنا محمد انشغلنا فدخلت داجن فأكلتها. طيب فبيشكك الناس. فده بصفه عامه القرآن. الله عليك. القرآن ربنا اللي حافظه، بيعمل تشكيك ولخبطه عند الناس. فبمنتهى البساطه علماء الدين الكرام يعني مهم جدا، في علماء اجتهدوا وطلعوا بقى الصحيح والحسن والغريب، بحثوا في السند بتاع الاحاديث. مطالبين الان في هذا العصر نبحث في المتون، لان متون كتير لا تستقيم مع كلام ربنا ولا حتى مع العقل ولا الطب ولا المنطق. كلام ربنا هو الثابت، كلام القرآن الكريم. تمام. كلام ربنا هو ثابت 100% طبعا. طيب فأنا بقى بصفتي بتاع علم نفس لما الاقي ناس بدأوا ياخدوا حاجات زي كده
وبيعملوا حاجات تشوه نفسيتهم. يعني هديك مثال مثلا الدعاء اللي المفروض كلنا بندعيه، ورمضان داخل اهو هندعي ربنا، صح كده؟ هو الانسان لما بيدعي ربنا مش الطبيعي ان هو بيرتاح وبيبقى مطمئن؟ طبعا. انا اذكر موقف حصل لي وده كان نقطه تحول في حياتي. كنت داخل في بيزنس واتنصب علينا، وكان فجاه علينا فلوس وفي البورصه رقم لازم ندفعه، فكان لازم ادفع مبلغ كبير خلال يومين ثلاثه والا هيحصل مشكله كبيره جدا. حلو كده؟ فقعدت بحاول اتصل باصدقائي، وانت عارف بقى الاصدقاء في المواقف في التوقيت اللي زي كده بيبانوا على حقيقتهم يعني، فاللي يتهرب واللي ما يردش واللي اقول لي حاضر ويختفي. المهم وقعدت من الصبح بالليل بحاول اتصل باي حد عشان اشوف مبلغ ادفعه بكره والا هيحصل لي مشكله. مفيش. الساعه 9 بالليل 10 وانا عمال اتوتر بقى، والتوتر عمال يعلى، وموسيقى تصويريه بقى لغايه ما واحد صاحبي رد عليا قال لي طب بس اهدى يا عم، انت مالك قلقان كده ليه؟ خلاص ان شاء الله بكره على الظهر كده اعدي عليا وتاخدهم. قفلت السكه وحسيت براحه رهيبه. كنت خارج عمال اصفر كده، فوالدتي قابلتني قالت لي خلاص الموضوع اتحل؟ قلت لها الحمد لله اتحل. قالت لي جالك فلوس؟ قلت لها اه. قالت لي فين؟ قلت لها لا ده ابراهيم قال لي بكره الظهر. قالت لي قال لك؟ يعني ما جابهم لكش؟ امال فرحان ليه؟ انت لسه الفلوس مش معاك. فقعدت مع نفسي كده، ايه ده؟ هو لما قال لي انا هجيب لك الفلوس بكره صدقته وبقى عندي يقين لدرجه اني بقيت مرتاح سعيد. وربنا لما يقول لي في القران ادعوني استجب لكم، بعد ما بخلص الدعوه ما بقاش سعيد. في ايه؟ ليه بدات انخر ورا الموضوع ده؟ ليه اليقين بالدعاء اتضرب؟ لقيت معظم اللي بيتكلم في الدعاء بيقول ايه؟ لو انت دعيت دعوه يمكن يستجيبها لك، ويمكن يشيل لك حاجه وحشه، ويمكن ياخرها لك ليوم القيامه، نسف لك اليقين. طب ما يمكن ده صح. لا مش صح، مستحيل. بص كده، اولا كلام هو الدعاء بنعرفه منين؟ من كلام ربنا. ادعوني استجب لكم، واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعان. معايا؟ في حديث نبوي كل دعاء مستجاب ما لم تستعجل. يعني هيستجاب بس ما تكونش مستعجل. لو استعجلت هيتاخر، يبقى استعجالك اللي اخره. لو انت واثق ومطمئن ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه. صح كده؟ عارف المشكله فين؟ مش قلت لك النص هو الدين، فهم الناس للنص مش دين. في حديث بقى ما من عبد يدعو دعوه الا استجيبت له او اخر عنه من الخير مثلها او اجلت الى يوم القيامه. وهل ده مش صحيح؟ ما انا هقول لك اهو بقى. ما هو انا هديك مثال بسيط. احنا في الاستوديو دلوقتي، حلو كده؟ لو انا قلت ما من شخص في هذا الاستوديو الا يا هيروح مشي، يا هيروح مواصلات، يا هيروح بعربيه، ده بينزع عنك السعي بتاعك تجيب عربيه وتسافر بيها؟ انا بديك الاحتمالات. مش بقول لك ان كل اللي هيدعي يا كده يا كده يا كده، لا، ده بيقول لك انك كده كده لو انت يقينك عالي هتبقى رقم واحد. لو انت يقينك نص نص انت المسؤول. انت المسؤول. انت المسؤول. طب تعال نروح. دي الاحتمالات. المسؤول. انا مسؤول ازاي اخلي نفسي سعيد؟ انا مسؤول ازاي اخلي نفسي سعيد؟ وجاي لي اسئله كتير عندي. طيب، اولا باني ابقى عارف ان لا يمكن اي شيء في الكون يخليك سعيد الا لما انت تنوي تبقى سعيد، والسعاده نيه وشعور من الداخل ليس من الخارج. دي اول قاعده هشرحها. ازاي والمتاعب عندي كتير ومشاكل هقولها. الله عليك، هقولها بالراحه. لا يمكن تبقى سعيد وانت منتظر شيء من الخارج. وهديكم مثال بسيط. شوف كم مره كنت مستني حاجه تحصل عشان تبقى سعيد وحصلت وبقت عادي، ولا زلت دلوقتي تعيس ومستني حاجه تانية، وهتفضل كده. من ينتظر حد بيحلم بعربيه يجيبها وتبقى عادي خالص بعد 4 ايام بالظبط. هو فين المتعه اللي كنت؟ ولا حتى لو موبايل، حتى لو جواز شريك حياه، حتى من كتر ما الجواز بيبقى في اوله حلو وبعد كده بيبدا ايه اللي بيسموه شهر العسل والباقي بصل. على فكره اللي بيسمي الجواز شهر عسل في الاول بيقلب بعد كده بصل. اللي ماشي صح كل مره احلى من اللي قبلها. هنتكلم في الجواز، هنتكلم فيها ان شاء الله على الجواز. فعشان كده اول قاعده، انا اللي بخلي الشيء سعيد. انا هديك مثال بسيط. انا دلوقتي حالا ماسك كوبايه اهي فيها اي حاجه، ميه، عصير، شاي. جرب كده، انوي في البيت بس، اعمل التجربه دي ببساطه. قول انا قررت استمتع باللي في الكوبايه دي، بس قرر.
وقول هتلذذ بكل طعم انا بشربه منها، واعمل كده بالظبط. الله، طعمها حلو قوي، ممتعه، يا ربي لك الحمد على النعمه دي. هتلاقي سعاده دخلت، بس تجربه بسيطه. انت قررت، حلو كده. يبقى اول قاعده في السعاده انك تبدا تبص على اللي عندك وتستمتع بيه، تمام. وتنوي تستمتع بيه. هقول لك مثال خطير جدا في الحته دي. بيتك، اسرتك، حياتك، شغلك، كله موهبتك، ابداعك، خطك، اي حاجه معايا ان شاء الله، حتى قدرتك على الضحك، خفه دمك، اي حاجه معايا. في مره رجل اعمال راح يبيع البيت بتاعه، فعاوز يبيعه بقى صح، فراح لحد مستشار تسويق من اللي بيصيغوا الصياغات بقى اللي تبيع. فقال له طب انا هاجي معاك البيت اتفرج عليه عشان اعمل الصياغه. راح معاه البيت، اتفرج على البيت، وقعد يكتب الصياغه. قال بيت بتدخله الشمس من كل اتجاهات، على 3 نواصي، الجو معتدل دايما، فانت مش هتحتاج تعمل اي اجهزه للتكييف او التبريد، فهيحافظ على الكهرباء وهيبقى التكلفه عندك كذا، المواصلات، الباركينج، كذا كذا كذا. بعد ما خلص قال له ايه ده، هو ده البيت بتاعي؟ قال له اه. قال له مش بايعه. الله، ما كانش واخد باله، مش واخد باله من كل المميزات دي. الله عليك، مركز على لخبطه ومشاكل. عشان كده يمكن الشكر في الدين ان اول درجه من الشكر انك تستمتع بالنعمه وتستحث مشاعر الاستمتاع بيها. ده درجه الشكر. عشان كده عكس الشكر الكفر، كفر النعمه. يعني حتى الذين بدلوا نعمه الله كفرا واحلوا قومهم دار البوار. اللي عنده نعمه لا يستمتع بيها بيفعل قوانين تدميرها. عشان كده ربنا قال ولئن شكرتم لا ازيدنكم. بس هكرر القاعده دي تاني. اللي عنده نعمه لم يستمتع بيها بيفعل قوانين تدميرها. تدمير النعمه دي بتروح بوار. الله. صحه، زوجه، اولاد، ايا كان، بتبدا تتلاشى وتتدمر عشان لم تشكر. ولما تشكر بتزيد. تخيل يعني الهك، شوف لئن شكرتم لا ازيدنكم، وده اكبر دليل ان احنا هنا عشان نعيش سعداء. يعني يمكن بقول قاعده دايما واكتبوها كده وخلوها حلقه في اذهانكم: ان لم تكن سعيدا مستمتعا، وان لم يكن الرزق ياتيك تام من كل اتجاه، وان لم تكن في كامل الصحه والعافيه، لو الثلاثه دول مش عندك فاعرف انك واخد الدين بشكل غلط او من مصدر غلط. لانك لو بتطبق صح كل حياتك هتبقى جنه. طيب خد بقى الاسئله، اديني يا باشا واجابات سريعه. حاضر. محمد فتحي المصري بيقول اولا انت شخص رائع، ربنا يخليك. ثانيا بتحب بلدك بجد، ربنا يكرمك. ده والله العظيم ده حقيقي، انا بعشق البلد دي وبعشق ترابها. ثالثا طاقتك النفسيه ايجابيه، الحمد لله، دي شهاده. الحمد لله. رابعا اتبسطت ان احمد عماره معاك اليوم. خامسا سلامي ليكم، انا محمد المصري استشاري الصحه النفسيه. ربنا يوفقك يا رب دايما، ده جميل اهو، كل حياتك سعاده. شكلنا زملاء. وكويس انك قلت ان طاقتي ايجابيه. والله العظيم انا بحب كل الناس ونفسي اعمل حاجات جميله جدا للبلد دي، بس ده على قدي. اعرض السؤال ده: هل بالرغم من ضغوط الحياه للشعب ممكن بالطاقه الحيويه يكون افضل؟ انا اجابتي، هو بيقول اجابته ايوه طبعا. واحمد عماره هيجاوب اجابه كامله عشان الناس تفهم. اشكرك طيب. جدا يا محمد. الدكتور محمد فتحي. دكتور محمد فتحي، اشكرك جدا على اجابه السؤال ده. بص بقى اقول لك مفاجاه. في ناس بيعبدوا الله وفي ناس بيعبدوا الظروف. لا وضح لي. في ناس بيعبدوا الله، تمام، وناس بيعبدوا الظروف. اللي بيعبد الله بيبقى واثق ان ربنا قال لئن شكرتم لازيدنكم، وعارف ان دايما اللي جاي احلى. فبيعيش. يعني علماء النفس قالوا ايه؟ قالوا انك كل ما كنت متفائل ومستمتع وطاقتك عاليه، الافكار المبدعه والحماس للنجاح هيزداد، وهيجي لك الهامات هتطلعك من كل المشاكل اللي انت فيها ايا كانت. خلاص كده. فالانسان اللي واعي ومؤمن بالهه بجد بتلاقيه دايما متفائل ومنتعش وعنده حماس. فهو لوحده بتلاقيه ناجح. عارف واحنا صغيرين زمان لما كان بيبقى عندنا رحله كنا بننام قد ايه؟ قليل جدا، ونصحى زي القرود. صح كده؟ فكل ما كان الانسان طاقته عاليه كل ما نومه قل،
وكل ما الالهامات بقت عاليه، وكل ما طلع له مخرج من اللي هو فيه. خلاص. اللي بيعبد الظروف تلاقيه بيقول لك يا عم ايه الكلام النظري ده، انا عايز كلام واقعي. ازاي ابقى سعيد والدنيا ملخبطه؟ ازاي ابقى متفائل والدنيا بايظه؟ فاحنا بنقول له عمرها ما تتحل لما تتفائل، هو مستني تتحل عشان يتفائل. يعني بالطاقه الحيويه في ظل الغلاء وارتفاع الله الاسعار عليك. والتعب ونقص الفلوس، الله عليك. ممكن المجتمع ده يكون احسن. ده انا هديكم امثله عمليه من شفناها من شباب طبقوا. يعني انا اذكر هديكم كذا قصه. شاب مثلا كان يعني احنا بنعمل ساعات دورات تدريبيه عشان تعرف تفكر صح، وتعرف ايا كان الاحداث اللي انت فيها تعرف تطلع بمخرج لما تكون تفكيرك ايجابي وطاقتك عاليه. فالولد قاعد في مره كده فقال الاقتصاد عمال يلخبط والجنيه عمال يغلى. يعني الجنيه بيغلى، يا سلام لو كان شغلي بالدولار. فراح جاي له فكره، طب ما انا ممكن اعمل حاجه اونلاين، ما عندي النت اهو اونلاين وبيع بره. عارف عمل ايه؟ دولار. الله عليك. عارف عمل ايه؟ نزل خان الخليلي وقعد يصور التماثيل بتاعت الفراعنه. والله العظيم كان بيجيب التمثال ب5 جنيه وب10 جنيه بيبيعه ب20 دولار. ما شاء الله. اضرب بقى اللي بيتفرج، اضرب كام، اضرب في كام. ادي ده نموذج. ده وبمنتهى ومش محتاج حاجه. طب انا معايا مداخله. موبايل. اتفضل. معايا مداخله. الشيخ احمد بدر، امام مسجد الرحمن الرحيم. مساء الخير يا مولانا. مساء النور. ازي حضرتك يا استاذ مجدي؟ اهلا بيك يا فندم، كل سنه وانت طيب. وحضرتك بخير، ربنا يبارك فيك يا رب. اشتقنا ليك والله. اهلا بيك. اتفضل يا دكتور، اتفضل يا فضيله الشيخ. تحياتي لضيفك الكريم. بس هو كان انا بفتح بالقدر كده طبعا متابع حضرتك، يعني سمعه جيد يعني والسمع لي جيد. بس هو في كلمه يعني قالها ما كانش لازم يتكت عليها. يعني هو بيقول ان حفص عن عاصم اللي الناس كلها بتقرا بقراءته هو ضعيف. هو بالفعل ضعيف، بس هو مثال الكلمه اللي قالها، وطبعا عدت على ناس كثيره، وزي ما هو قالها عن حفص عن عاصم بيقولها عن البخاري. بس خلينا نتكلم الاول في موضوع حفص عن عاصم. حفص عن عاصم فعلا ضعيف في الحديث، لكنه قوي جدا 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 في القراءه وحروف القراءات. قد يكون اماما في التفسير ولكنه غير قوي في الحديث. سؤال حضرتك. خلينا اكمل بس عشان انا بكمل. طب خليه يقول في النقطه دي عشان انا كنت فاهم قصده، خليه بس يقول. سؤال مهم. حضرتك بتتكلم بثقة عن شخص ما شفتوش، هل تبينت؟ نعم يا فندم. ربنا أمرنا بالتبين قبل ما نتكلم عن أي إنسان. تمام. وأنت زعمت أنه ضعيف بلا تبين، هل ده دين؟ لا، ده أقوال العلماء في لو سمحت تبين. أتبين من يا سيدي الفاضل افهمني. أنت يعني تعلمت علمك من أين؟ من أين تعلمت هذا العلم؟ من علمائك ثم من علمائهم. العلم ليس له علاقة باتهام أشخاص بالضعف أو القوة. ما هم علماء العصر يحكمون على من عايشوه. الحكم لله يا فندم. يحكمون على من الحكم لله، ولا يحق الإنسان أن يحكم على إنسان. طب خليه يكمل يا دكتور. إيه العلاقة بين الحكم لله اللي حضرتك بتقوله وإن الحكم على عالم من العلماء؟ أنا ممكن أحكم على حضرتك لأن أنا مثلا في مجالك، مثلا يعني أنا في نفس مجالك أحكم عليك بالضعف أو بالقوة من خلال كلامك ومن خلال دراساتك ومن خلال كتبك. هم كذلك حكموا على حفص عن عاصم في تاريخه، وكانوا يعايشونه ويعرفون علمه ويعرفون أنه كان سيء الحفظ أم جيد الحفظ. اقرأ انت حضرتك. انا بدعوك بقى دلوقتي تقرا اقوال العلماء الاثبات الذين شهدت لهم الامه اجمعين بالثقه والعدول. اقرا اقوالهم في حفص عن عاصم اللي حضرتك بتقول غير ثبت وغير حافظ للقران او غير يعني. لا انا قلت لحضرتك اصل ده تخصصي يا فندم، ده علم نفس. عندنا في علم النفس مفيش حاجه اسمها. يا سيدي الفاضل، ايه علاقه علم النفس بالطعن في ائمه الحديث؟ يا فندم اسمعني الله يهديك، انا بتكلم في جزئيه. كن في علمك، هي دي الفكره. أيوة. ان انت وده في صميم تخصصي. من تكلم في غير علمه اتى بالعجائب. والله صميم تخصصي فعلا بتاتي بالعجائب. لو هديت هتسمعني. احنا من صميم تخصصنا الذاكره والحفظ، صح ولا غلط؟ مفيش حاجه في علم النفس اسمها هو قوي جدا في القرآن بس ضعيف في الحديث. طب ما انا هقول لك ليه؟ لأن الذاكرة يا فندم اسمعني بس. الذاكرة يا أستاذ الله يهديك اسمعني. الذاكرة يا تبقى قوية يا تبقى ضعيفة.
فاي نص جاي من الرسول. بالله عليك اسمعني وهسيبك تتكلم زي ما انت عايز. اتفضل يا مولانا. اولا يجب فهم مصطلحات ائمه الحديث. يعني انت ايدت كلامي ان هم بيضعفوه، صح كده؟ انت ايدت كلامي ان علماء الاحاديث قالوا على حفص اللي جايب القرآن انه ضعيف الحفظ. اثبت الحق وانكر الباطل. انا مش انا انكر الحق، اثبت الحق وانكر الباطل. انا قلت لك في اول كلامي انه ضعيف في الحديث غير انه قوي في القراءه. اسمعني بس حضرتك، قبل ما تقول كلمه زي كده لازم تعرف اصلا استخدامات العلماء العصر دوت في الكلمه اللي هم بيطلقوها على اي شخص. يعني يجب فهم مصطلحات ائمه الحديث المتقدمين حسب استعمالهم لها عن طريق الجمع والاستقراءات والدراسات الموازنه. يعني في الوقت دوت هم لما يقولوا على مثلا على عالم من العلماء انه ضعيف في كذا، ماشي، احنا ما نحملهاش ان هو شخص ضعيف في كل جوانب العلم. ابو حنيفه وهو امام من الائمه الذين ناخذ بهم في محاكمنا وفي الشرع عندنا، هو اصلا ضعيف في الحديث. لو انت حضرتك عارف الموضوع ده تعرف ان ابو حنيفه ضعيف في الحديث، ولكنه امام ثبت عدل لا يختلف عليه عالم في قديم او حديث في الفقه. تقدر تردين على الموضوع ده، هو عالم. انا اؤيدك، ولكنه قد يكون انسان حافظ لا يفقه، انا معاك، لكن حفظ مع حفظ لا. هي بص يا سيدي الفاضل، انا معاك والله. ماشي بقى حضرتك. لا حضرتك قد يكون انسان حافظ غير فقيه، وقد يكون فقيه غير حافظ. اسمعنا يا استاذ احمد، قبل ما تطلق الكلمه وتفجر بها خبرا يعني قد يظنه البعض ممن يسمعك ويجهل انه طعن في القران، وحاشاك ان تفعل هذا، نظن بك الخير. لازم توضح ان راي العلماء في حفص عن عاصم ككل، قالوا عنه كذا وقالوا عنه كذا، الحسن والسيء. مش تطلق الكلمه وتعديها وتخش في موضوع ثاني والناس بقى تاخد منك تعرف ان القران مثلا مشكوك فيه، او الناس اللي حملوا الينا القران مشكوك فيه. دي دعوه للطعن في القران. لا هو ما قالش كده. الله يسامحك. لا هو ما قالش كده. الله يسامحك. هو قال ايه يا استاذ؟ لا وضح انت قلت ايه. لا ممكن تتبين مني عشان خليه هو يقول رايه بس، عشان خليه يقول رايه. تبين مني عشان اقول لك انا ماذا اقصد. اتفضل. قلت لك، انا قلت المشكله ان معظم علماء الحديث شككوا، بيقولوا الناس العاديين بيقولوا ده اللي جاب القرآن هو اللي جاب الحديث. انا قمت قايل لا، الكلمه دي بقى معظم فعل ومعظم علماء. لا ده هو كان بيقول العكس والله. يا فندم اسمعني، ده هو لا يطعن في القرآن على الاطلاق. يا استاذي الحديث، يا استاذ عايز تبين مني، الله يهديك. طب خليه يقول بس، خليه يقول. الله يهديك، تبين مني. هقول لك بس قصه صغيره الاول عشان بس تبقى اسمعني بروقان. مره احد الصحابه وقف كده وقام قايل انا عندي ما ليس عند الله. فالصحابه ازاي ومستحيل وايه ده، انت كفر فلان. فلما جه القاضي قال له ماذا تقصد، تبين يعني، قول لي انت تقصد ايه. قام قايل انا عندي زوجه والله ما عندوش زوجه، انا عندي ابن والله ما عندوش ابن، فانا ما ينفعش احكم على الشخص قبل ما اساله عشان اتبين. انا كنت بتكلم في سياق. انا سامع حضرتك دلوقتي، انا اللي سمعت. هقولها. ما حد بيقول لي هقولها. حضرتك لما قلت معظم علماء الحديث، وانت لسه مقرأ معظم علماء الحديث شككوا في من اتى بالقران هو حفص عن عاصم، صح؟ مش ده كلامك؟ لا بس براحه، بس انا قلت ناس بيقولوا احنا ازاي نقول ان ممكن يكون في احاديث خطا. مفيش حاجه اسمها ناس بيقولوا في العلم يا استاذ احمد. يا فندم مفيش حاجه اسمها ناس بيقولوا. حضرتك يا اما بحثت عن حفص عن عاصم يا اما لم تبحث. يا فندم حاجه اسمها ناس بيقولوا. اسمعني، اقصد ايه على اللي بيقولوا؟ الله يهديك، بقول بشر عاديين بيقولوا. اللهم امين يا رب، يهديني ويهديك. أيوة، ويهدي جميع المسلمين. بالله عليك، بيقولوا دي المقصود بيها ناس بشر النهارده في مصر، في جلسه، في مكان، في ميكروباص، في عربيه، بيقولوا. ما بتكلمش على العلماء دلوقتي. فبيقولوا الشباب بيقولوا ان اللي جمع القرآن هو اللي جمع الاحاديث. فانا رديت عليهم قلت لهم لا، اللي جمع القرآن ناس واللي جمع الاحاديث ناس، حتى ان اللي جمع الاحاديث بيشكك في حفظ اللي جمع القرآن، وبيقولوا ان هو حافظ القرآن بس لكن غيره لا. في حفظ اللي جمع القرآن في ايه؟ في اي جانب من العلوم، بيشكك في حفظ الذي جمع القرآن، بيشكك في حفظه كحديثي وليس يا فندم حفظ البني آدم ما بيفرقش. يا فندم دي المشكلة. ما أنا لسه يعني هو لا يشكك في القرآن الكريم. أنا مش بشكك، أنا بنتقد من شكك في حفظ اللي نقل القرآن. افهم كلامي، أنا أنتقد بحكم تخصصي في علم النفس، الحفظ حاجة لا تجزأ،
ما ينفعش تقول لي انا بحفظ. حفص عن عاصم العلماء لما تكلموا فيه وقالوا انه سيء الحديث في الحفظ. يا استاذي اسمعي بس، الله عليك. ما انا جاي لك ليه بقى؟ ليه؟ انا عايزك عشان ترد عليهم كمان وتكمل كلامك مع الناس اللي انت بتكمل معاهم، عشان تقول لهم انه كان ينشغل بالقراءة والقرآن والقراءات وجمع الحروف عن علمه بالحديث. يعني انا ممكن اكون منشغل في علم من العلوم اكثر من العلم الثاني، فانا قوي في العلم ده ماشي. طيب بالله عليك بالله عليك خليني اسقط الموضوع عليك، اصل ده شغلي في علم النفس بقى. حضرتك مجتهد انا لست عالما بعلم النفس فلا اتكلم في غير فني. اسمعني لو سمحت، الله يهديك، بس لو سمحت اسمعني. اتفضل ركز معايا. انت الان شخص مجتهد بدراسة القرآن وعلومه. نعم. ثم ترى انك غير حافظ للحديث وتطلع تقوله للناس عشان هم يشككوا فيك. ده اتهام رهيب لمن نقل القرآن. جميل قوي لغايه هنا. خليني بقى اقطعك واقول لك على حاجه. خليني اقول لك، وهنا ياتي دور علماء الحديث، انهم لو لم يكن على باب الحديث حراس اقوياء لما شككوا في حفص عن عاصم في علم الحديث. عشان حضرتك بتقول ان في احاديث في كذا غلط وفي احاديث في كذا غلط. خليني اسالك بقى سؤال عشان اسيبك تتكلم مع استاذ مجدي في النقاش الماتع بتاعك. اتفضل يا مولانا. قبل ان احكم انا يا استاذ مجدي وكل الناس اللي بتطلع في كل القنوات اللي في العالم، وانا كنت مع حضرتك الاسبوع اللي فات ومفيش اي مشكله بالنسبه لي مع الناس اللي بتطلع، بس قبل ما نطلع لازم انا عشان انا اتكلم في اي علم من العلوم لازم اكون على درايه تامه بجميع جوانبه. انا قبل ما اتكلم في الحديث حضرتك درست لغه، حضرتك درست قران، علوم القران، علوم الحديث، كل شيء يختص بالحديث عشان اقول دوت ضعيف، دوت قوي، دوت منكر، دوت لا يؤخذ به، وهكذا. اقول لك مفاجاه على البخاري او على اي كتاب من كتب الحديث لازم على الاقل اكون بعرف اقرا الحديث اصلا صح. الفكره دي حضرتك استاذ تنميه بشريه وعلم نفس على دماغي، استاذنا كلنا، لكن عندما تتكلم عن الحديث مش بقول لك ما تهاجمش. انا ممكن اهاجم او اي حد يهاجم، بس على الاقل يبقى عندك ادوات. انا عادل الجمله، في حد بيقول رايي مش هجوم. الله يهديك، بس كلمه هجوم دي كلمه كبيره قوي. لا لما حضرتك تطلع على الشاشات، وبيسمع لك الاف، يبقى تقول راي عن علم، يا اما ما تقولش. طيب ممكن اقول لك حاجه؟ لكن رايك ده تحتفظ بيه يا حضرتك. ممكن تعمل بلبله يا استاذ احمد انت مش متخيلها. والله هريحك. والناس بتتكلم بكلامك، بتتكلم بكلامك. انا هريحك. يقولوا استاذ احمد عماره قال، دكتور احمد عماره قال، دكتور احمد عماره قال، وهم مش فاهمين. هي الفكره ان حضرتك كلمتك مسموعه لالاف المتابعين، فاذا تكلمت ما يبقاش رايك طيب هو هيرد على السؤال يا مولانا. طب الشيخ احمد بدر هو هيرد على السؤال. انت تؤيد ان من جمع القرآن كان سيء الحفظ؟ سيء الحفظ بالحديث وعالما في القرآن بشهاده. خلاص بس بقرأ لك اقوال العلماء دلوقتي. هي دي تكفيني، وده بقى اللي انا بنتقده. اقوال العلماء دلوقتي في الحفظ عن خلي بال حضرتك كشيخ في الحديث. خلي بالك، وده اللي انا بنتقده عشان احافظ على الدين، لان ده مش دين. لما يجي لي بني ادم بشري ينتقد من نقل لي القرآن ويتهمه بانه ما عندوش حفظ، انا حماية للدين بقول انا ارفض هذا الرأي مهما كان هو مين. حماية للقرآن، حماية للقرآن. فانا كده بدافع عن الدين، انت بتدافع عن بشر. انا ارفض هذا الرأي في من نقل القرآن. فهمت بقى انا بعمل ايه؟ انت ترى ان انت تقر. انا بقول لا يصح باي شكل من الاشكال ان يتم اتهام من نقل القرآن بانه سيء الحفظ. دي مصيبة. انا ارفض الرأي ده. تقول لي علم ومش علم، انا ارفضه عشان احافظ على ديني. حضرتك بقى مش عايزني ارفضه عشان هم علماء كبار. انا يا سيدي محترمهم، بس رأيهم لا اتقبله، لان تم النقل بمنتهى الحفظ بالكلمة والتشكيل والصوت. ده عنده ذاكرة من حديد، تقول لي ذاكرته ضعيفة؟ مش ممكن. هي دي المشكلة بقى. فانا عشان اعيد تاني، اللي نقل القرآن قيل عنه من بعض الناس انه ضعيف الحفظ. انا ارفض هذا الاتهام، وبتبين من كلام ربي لما نقل القرآن بالنص والتشكيل، ولا يمكن لو حد غيره بيبان اصلا. اذا ده انسان دقيق الحفظ، فانا ارفض هذا لاني ما عنديش دليل. ما حدش له عندي حاجه، وربنا مش هيدخلني جهنم عشان رفضت من يقول بشر. انه وده بشر انه سيء الحفظ. ما عملتش مصيبه يعني. وما ينفعش تقوم تخاف ان الناس هيصدقوها. يا سيدي خليهم يصدقوا انه كان كويس، ايه المشكله؟ انت متضايق ليه؟
الناس هياخدوا كلامك وهيمشوا وراك. ما يقولوا يا عم، يقولوا ان هم كانوا ناس بيحفظوا طيب. كويس جدا. طيب. ايه المشكله؟ خايف ليه؟ طيب سؤال سريع في 30 ثانيه عشان الوقت خلص من بدري. انا مغترب، الاستاذ حامد البرهامي ابو مالك، انا مغترب في الخليج وساعات كتير بهمل في عملي بسبب الانترنت وبرامج الشات والتواصل الاجتماعي، عندي زي الادمان ونفسي اتخلص منها باي طريقه ولا استطيع. تقول له ايه؟ طيب اول حاجه، اول مدخل للادمان هو اتباع الشهوه. الانسان، وركزوا كويس قوي في الحته دي، الانسان جواه جانب ملائكي وجانب شيطاني من النفس. النفس ليها زوجين، زوج حسن خير طاقه ايجابيه، وزوج سيء شيطاني طاقه سلبيه. انت نفسك لما بيجي لك الفكره انت اللي بتقرر تمشي ورا الجانب الشهواني او تمشي ورا الجانب الملائكي. كثره مشيك ورا الجانب الشيطاني بيغذيه ويكبره فيغلبك. رمضان جاي اهو، هتبقى عايز تاكل، لا في صيام. عايز تغتاب حد، لا انا صايم. عايز تشتم حد، لا انا صايم. ان سابه احد هتتنرفز، لا انا ههدى انا صايم. فبيدربك بمنتهى القوه على التحكم في الشهوه. واعلى شهوه عند الانسان هي شهوه الاكل، اعلى من شهوه الطعام. من يتحكم في شهوته، الاكل اكتر من الطعام، الاكل هو الطعام من الجنس. انا اسف سوري الاكل اكتر من الجنس. شهوه الاكل اعلى من شهوه الجنس. فاللي بيتحكم في شهوه الاكل بيستطيع التحكم في باقي الشهوات. فما نجيش بقى بعد المغرب اجري بقى عشان اعمل غلط. هبه بتقول يعني ازاي استمتع بحياتي بشكل يرضي الله وبشكل يخليني اترك كلام الناس؟ انا بهتم جامد بكلام الناس، اتخلص من هذا الشيء ازاي؟ في 10 ثواني. كل انسان عنده حاضر يا استاذ المخرج. كل انسان عنده صورتين، صوره بينه وبين ربنا وصوره بينه وبين الناس. لو ركزت على الحفاظ على صورتك بينك وبين ربنا مش هيفرق معاك كلام الناس نهائي خالص. خليهم يتكلموا ايا كان، المهم ربنا شايفك ايه، مش مهم الناس شايفينك ايه. طالما بتعمل الصح اللي هو مش غلط او حرام، انطلق ومالكش دعوه بحد. رمضان اكيد فرصه للتغيير، كل سنه وانتم طيبين. في حد بيسالني بيقول لي محمود، اسمه محمود، بيقول انا عندي طاقه كبيره جدا بس مش عارف اطلعها. محمود، ابدا الاول ابحث عن المواهب اللي كانت زمان عندك والحاجات اللي كنت بتعملها وانت صغير ممتعه. هتلاقي منها العمله طيب. بتاعتك اللي لو انفقت فيها واشتغلت فيها هيبقى رسالتك في الحياه ان شاء الله. انا بشكر حضرتك جدا، انا بشكر حضراتكم، وبوعد جاي لي اسئله كتيره ما لحقناش ان شاء الله، الوقت خدنا. بوعد الساده المشاهدين احنا هنكمل حواراتنا ولقاءاتنا مع الدكتور احمد عماره، وشرفتني ونورتني. دكتور احمد عماره استشاري الصحه النفسيه والطاقه الحيويه، وعندنا اسئله كتيره جدا ما لحقناش ومديت ربع ساعه. عمالين يقول لي المخرج عمال يقول لي خلص يا شريف. حاضر يا شريف، حاضر. يعني ايه مظبوط في البلد دي قوي عشان انا اخلص في وقت؟ يعني ما احنا في الوقت ماشيين يعني كلنا. البلد دي ما فيهاش ساعه اساسا. بشكر حضرتك جدا دكتور احمد عماره، وهتصرفنا تاني ان شاء الله اكيد بعد العيد باذن الله ان شاء الله. كل سنه وانت طيب ورمضان كريم. ورمضان شهر رمضان الكريم اكيد فرصه رائعه لينا كلنا لمراجعه النفس اخطر من الشيطان، صح؟ طبعا النفس اخطر. نفسك هي الاخطر، هي الاسوأ. على فكره الجانب السيء من النفس هو الشيطان. الجانب السيء من النفس هو الشيطان. مثالي دي عايزه ابليس ده مخلوق، بس الشيطان ده الجانب السيء من النفس. مش الناس فاكره ان ابليس ده مخلوق اسمه شيطان. طيب ابليس هو اللي مخلوق. النفس والشيطان دي عايزه حلقه لوحدها ان شاء الله باذن الله. بشكر حضراتكم جدا، واشوفكم باذن الله في معالي المواطن بعد عيد الفطر باذن الله. عجبني اسم البرنامج قوي، معالي المواطن. اسمه حلو قوي ما شاء الله. ومعاليك نورتنا. ربنا يخليك يا رب. طبعا معالي المواطن هو الاساس في كل حاجه كلنا بنشتغل عنده، وبعتذر لمعالي المواطنين اللي باعتين لي شكاوى ومشاكل كثيره جدا هنكملها والله العظيم ان شاء الله بعد شهر رمضان الكريم. كل سنه وانتم طيبين.